عايز تقول ايه يا حسام؟ عايزين احنا كنا اتكلمنا وقلنا هنشوف الترومبه ماشي سهرات الافانس ان الناس كلها بتطلع تقول لك لا ده هي العربيه ما بتمشيش الا لما بتاخد افانس. لا هي العربيه مش عارف بيدق على بال في الشخره. لا الكلام ده كله لا ما عندناش بفضل من الله الكلام ده. تمام. بعد اذنك التليفون يا هندسه. يلا ماشي اهو الكاميرا. تمام. ده كده موضوع الافانس اهو. تمام. ده كده كل الصناعيه اللي هتبص هتشوف التليفون ده او هتشوف الفيديو ده معاك. ماشي. ادي يا باشا الترومبه مش واخد افانس. ممكن هات التليفون ده كده عسل. هات التليفون ده. هات التليفون ده كده. هنور بس لحظه واحده. ادي التليفون ده جوه على الكرسي. ماشي. ممكن كشاف. بص يا باشا مفيش حاجه اسمها افانس اهو. مفيش حاجه عندنا اسمها افانس بفضل من الله. كل الناس اللي هتتفرج على الفيديو اهو. تمام يا باشمهندس. تمام. هنسمعك برضه صوت العربيه. يا ريت. ماشي. يا باشا ما شاء الله الله اكبر وماشي تمام. طبعا عربيه لسه دايره مبطله بقى لها ساعه. اكيد لازم يبقى فيها الهزه الصغيره دي لحد ما نلمس الاكسلريتير بس كده. تمام. احنا ممكن برضو نخش نشوف الار بي ام على كام. ماشي. اتفضل كده يا باشمهندس. تلاقيها النص. المفروض يا باشمهندس ان العجل ده معروف ان المفروض الار بي ام بتاعه يبقى على السبعه. الار بي ام بتاعه يبقى على السبعه. ده المظبوط. يعني ده المظبوط. هنا جاي على الستة اقل من الستة بحاجه بسيطه. يعني اقل من الستة بحاجه بسيطه. لازم العربيه يبقى فيها الهزه دي. احنا لو لمسنا الاكسلريتير هي ما فيهاش هزه اهو. بس انا بقول فيها هزه. انا شايف كده ان هي فيها هزه. تمام. لو لمسنا الاكسلريتير الشعره الصغيره دي منعت الهزه. ولو دخلت جوه على الار بي ام هتلاقيها على السبعه. تمام. عشان بس في ناس كتير بتطلع تقول لك بتلاقي الهزه. هات لي مفتاح 10 يا حبيبي. هات لي مفتاح 10. في ناس كتير قوي بتقابلها المشكله دي وبيروحوا يحلوا ترومبه ويحلوا رشاشات وبيحلوا سيريه طويله. ماشي. بتقابلهم الهزه دي. شايف الهزه دي؟ بتقابلهم المشكله دي. دي مش مشكله ودي مش عيب في العربيه ولا عيب ترومبه ولا عيب اي حاجه. لا بس الميكانيكي اللي انا بعمل عنده شغل او الراجل بتاع الترومبات المحترم ماشي بيروح موطي العربيه بالطريقه دي. لو دخلنا بصينا على الار بي ام تاني هتلاقيه نزل كده تحت الست او على النص بالظبط. وصل النص صح؟ اقل من نص بسنه. اقل من نص بسنه. تمام؟ دي توضيح برضو لكل حبايبنا اللي هم صاحب الدبابه او دينكس. تمام؟ نبدا نظبط كده اهو. منعت الهزه اللي في العربيه. تمام. صوت العربيه معليش برضو. ولو دخلنا على الار بي ام تاني هنلاقيها على السبعه. فدي مش مشكله. يعني دي مش مشكله خالص. ده الطبيعي. صنايعي وطي العربيه سنه. فلازم تعمل الرعشه دي. تمام.
كل الزملاء بقى اللي هم بتوع الدبابه والدمكس اول ما يحس بالرعشه دي تبص تلاقيه يجي على بتوع الطرمبات او سواق ميكانيكي يقول له لا اصل الطرمبه دي عايزه تتحل. مع ان انا عارف ناس كتير والله حلت الطرمبه بسبب الحوار ده، يعني بسبب حوار الرعشه ده، وبيقفل يلاقي الرعشه زي ما هي برضه. يعني يقفل يلاقي الرعشه زي ما هي برضه. ده مش عيب. الرعشه ديت لو عربيتك عاليه زي ما هي كده وفي رعشه وفي هزه، يا ورد بتاع الجزره اللي هي بتاع المصفى، يا الورد بتاع المصفى اللي فوق اللي هو اللقار بتاع الجزره، يا حشوه مكتومه، يا العربيه يا حشوه مكتومه، يا حشوه مكتومه، يا العربيه واطيه زي ما احنا عليناها وظبطت كده. بس تمام يا باشمهندس؟ اتفضل. الفيديو الجاي هنتكلم في ايه؟ انت عايز تتكلم في ايه؟ انا عايزك انت تتكلم مش انا مش هسألك. والله يا باشمهندس ان كان على الكلام كتير. انت عايز تقول ايه؟ اللي انت حضرتك تحبه انا معاك فيه. خلينا الفيديو الجاي نشوف احنا مفيش مشكله.